Vous entendez maintenant? Juste حطوا لي دي لايك على الصوت. C'est bon? Maintenant vous m'entendez ou non؟ تسمعوا فيا ولا الصوت متعدي ولا؟ Normalement تسمعوا توا. Normalement تسمعوا. Normalement le son ouais, oui, le son a été rétabli. OK. Euh... OK. Veuillez me confirmer s'il vous plaît. ثم يقول لي ما ثماش صوت، ثم اللي يقول لي ثم صوت. J'ai pas compris. حطوا لي ثم صوت ما ثماش. C'est bon maintenant. Yes, yes, yes. OK. الاخرين ما ناخذهمش en considération. باهي مرحبا بكم الناس الكل اليوم ان شاء الله كوم سا ايتي كونفوني عندنا اللايف هذايا جوست بور نعطيو لاكتواليتي سور ليميغراسيون كالعاده على كيبيك وبالنسبه للفيدرال، وفي نفس الوقت باش ندخلوا شويه في الديتاي نتاع لي ستاتستيك اللي ريسامون et heureusement ont été publiés par le ministère d'immigration نتاع الكيبيك suite à des demandes d'accès à l'information اللي كانوا مسكرين قبل مع سيمون جوليان باريت عامل سياسة التعتيم على المعلومة. معناها لأمر دبر بليل كما يقولوا، ما خفاش على عباد الكل شنو السياسة نتاعو اللي سكرت بيبان الهجرة نتاع الكيبيك durant les 2 dernières années، باش ما نقولوش من 3 dernières années. دونك maintenant نقولوا اللي بدينا ناخذوا في لي زانفورماسيون، لامبورطونس نتاعهم لي زانفورماسيون هذوما لي ستاتستيك هو قراءة ما بين السطور. معناها في الركوبمون تاع البليزيور تابلو هذوما كي تعمل دي ركوبمون دي انفورماسيون، دونك تو بو كونكلور دي سانتيز دي زيبوتيز ولا دي بريفيزيون. هذا لوبجيكتيف نتاعها اللي عاملين ستاتستيك ينجموا يفهموني في الحكايه هذه. دونك على اساس هذوما لي انفورماسيون اوفيسيال اللي ناخذوهم، نجموا ناخذوا دي انفورماسيون امبليسيت اما يفسرونا برشا الديمارش اللي باش تجرى في الفيتور بروش. Reste, ils sont pas à 100% valables, mais il y a des prévisions. Les prévisions, ils peuvent être validées ou considérées comme elles peuvent être ما يتحققوش. donc ils auront à la fin des différences dans les prévisions كما اي حاجه في الستاتستيك. كما اللي يعرف الستاتستيك يفهمني فاش قاعد نحكي. دونك اليوم ان شاء الله نبداو باللايف. ما تنساوش تحطوا جيم ولا تعملوا بارطاج الفيديو هذه، خاطر جو سي اللي هي امبورطونت سورتو في افيك لا لونتور دو لا بروسيدور نتاع الكيبيك. معناها لي زانفورماسيون اللي باش نجم نقولهم ينجموا يعطيكم فكره على المستقبل القريب والبريفيزيون نتاع البلان ديميغراسيون بالنسبه للكيبيك. دونك شو نقولوا احنا؟ تسمعوا فيا ولا سي بون ولا سي بون الصوت؟ سي بون جوست حطوا لي دي. اوكي باهي، خاطر ساعات يطلع لي واحد يقول لي سي با بون من يا با سون، هذه اللي ما فهماش. باهي نبداو باش نبداو باللي نوفوتي بالنسبه في الفولي اونتري اكسبريس فيدرال. اخر اكستراكسيون جات صافي 3 جور 14 اكتوبر. بمقتضاها عيطوا ال 4500 كانديدا. دونك جو في essayer de faire نعطيكم l'écran. دونك عندنا dernière extraction جرات le 14 اكتوبر اللي فات. بمقتضى عيطوا ال 4500 اللي اكثر مره يعيطوا 4500 معناها ان تري بون نومبر. سكور مينيموم اقل واحد عيطولو عنده 471. دونك كما تشوفوا هنا 471 هو السكور المينيموم اللي عيطولو pour avoir pour lui donner pour déposer une demande de résidence. Ça n'empêche اللي الباسان نشوفوه اللي هو rempli. سورتو تشوفوا في الفورشيت ما بين 451 و 500 بوان ثم 24234. معناها on peut pas معناها prévoir اللي السكور qui va diminuer au-dessous de 450 كان ما نقولوا بعد 5 شهور وين 5 اكستراكسيون او كا او ما يزيدش الباسان يزيد يتعبى اللي هو impossible. Normalement chaque 2 semaines il y en a à peu près dans les 3000 nouveaux profils يدخلوا. donc c'est difficile. donc pour avoir un bon profil في 471 il faut prévoir
un bon niveau في le français, surtout 9, un CLC 9, avoir de l'expérience minimum une année, un bon niveau de scolarité et de préférence d'avoir un niveau 5 في l'anglais خاطر يعطيكم بونيس نتاع bilinguisme اللي يعطيكم 30 بوان اللي هي تنجم تخرج لكم البروفيل نتاعكم في الباسان وتخليكم تدخلوا في الاكستراكسيون. دونك لي بروفيل ils sont de plus en plus sélectifs, البروفيلات قويين معناها il faut bien travailler les profils نتاعكم surtout les tests linguistiques بالنسبة l'entrée express. Ça n'empêche النوميناسيون بروفانسيال قاعدة تمشي كما نشوفوا احنا لونتاريو عملت اكستراكسيون لو 15 اكتوبر اللي فات عيطت بمقتضاها 772 كانديدا السكور نتاعهم في ال 462 ل 471 معناها اقل شويه من السوي ديكستراكسيون مينيمال نتاع الاس سي جي نتاع لونتري اكسبريس اكستراكسيون ديريكت مي في لي سي ام بي هذوما 0213 2147 2172 هذوما اللي بالانفورماتيك هذه لونتاريو عيطت لهم. ثم حاجه اخرى اللي هما عيطوا توا اخر حاجه الانفورماسيون اللي جاتني اللي نيو برونزويك الى procédé à des invitations pour tous les candidats, pour des candidats, مش tous les candidats, pour les candidats dans quelques CMP spécifiques اللي عملوا معناها qui ont participé في السيسيون d'information اللي جات le 22 septembre dernier. كما تعرفوا نيو برونزويك نوفيل إيكوس برانس إدوار هذوما يعملوا دي سيسيون d'information pour attirer des candidats potentiels. قبل كانوا يعملوا destination كندا يمشيوا لباريس ولا يمشيوا للرباط في المغرب. maintenant ولاو يعملوا دي séances d'information en ligne. شنو هو الجديد في الحكايه اللي نعرفوا اللي نيو برونزويك اللي هي ما كانتش قبل اللي نيو برونزويك عندها دو فولي الفولي نتاع travailleur qualifié ordinaire اللي على اساسه السيليكسيون لي كانديدا نتاعها من الباسان selon des demandes ordinaires. هذه ما ينجم يصب فيها كان لي كانديدا اللي هو موجود متواجد حاليا في نيو برونزويك ولا ويختم ديجا un offre d'emploi est exigé pour postuler dans cette demande. وكانت ثم l'initiative stratégique اللي بمقتضاها تطلب فيزيت اكسبلوراتوار تجي نيو برونزويك تعمل دوره ومن بعد تعمل ديكلاراسيون دانتيري نتاعك. وعندنا الكاتيجوري بي معناها البوان بي في البروغرام travailleur qualifié lié l'entrée express اللي بمقتضاه نيو برونزويك تدخل للباسان entrée express وتبعث ال LOA معناها اللي هي invitation pour faire une déclaration d'intérêt معناها هي تدخل وحدها ما يحكم فيها حد وتختار لي سي ام بي اللي حاجتهم بيها وتعيط لهم في لونتري اكسبريس باش يعملوا دي ديكلاراسيون دانتيري وقتها. شنو هو جديد اللي ما كانتش قبل اللي هما المره هذيا عطاو للعباد اللي عملوا سيونس دانفورماسيون سون بريافي وما قالوش عليها في لي كريتير دو سيليكسيون مش موجوده. اما ما بين لي كريتير بما انهم هما احرار وينجموا يطلبوا كما يحبوا ils ont exigé في الفلتراج نتاعهم ceux qui ont participé les séances d'information. donc معناها de préférence pour tout le monde pourtant elle n'est pas obligatoire, elle n'est pas mentionnée في الكريتير دو سيليكسيون بالنسبه للبروغرام في نيو برونزويك de participer dans les séances d'information pour toutes les provinces qui c'est في الفلتراج ينجموا يحطوا الكريتير هذاك كوم كريتير دو سيليكسيون بالنسبه لي كانديدا نتاعهم. هنا تنجموا تدخلوا الباج نتاعنا في الفيسبوك toujours a été mentionné il y en a le lien de s'inscrire aux différentes séances d'information portant sur l'immigration تكليكيو عليه اوتوماتيكمون توجيكم تابلو كامل نتاع لي سيونس بريفو اللي هو اكtualisé par l'immigration وتنجموا تعملوا دي انسكريبسيون تاعهم ا تو مومون. هذا بالنسبه للنيو برونزويك وبالنسبه النوميناسيون بروفانسيال اللي هي قاعده تمشي à un rythme sauf que selon notre expérience ou selon les dossiers de nos candidats il y en a un blocage au niveau de la délivrance des visas. On a des candidats ils ont dépassé les durées de 6 mois ça fait à peu près 3 mois معناتها ثم 3 شهور de retard pour ceux. On a plusieurs candidats qui ont vu leur date d'achèvement terminée à 100% mais مازالت ما جاتلهمش الفيزا. les dossiers نتاعهم كلو il n'y a aucun complément de dossier معناها دوسياتهم كامله مريقله ما ثم حتى شيء يستناو صف في الاوردر de délivrance de la brune اللي يقولوا عليها la brune اللي هي ready for visa اللي هي الليتر اللي بمقتضاها باش تمشي تاخذ الفيزا نتاعك من السفاره تصبها في السي ار دي بي وتاخذ. دونك راهي لاتونت
لي بليتا بانديميك ولازم تهبط ديسيزيون من الجوفرنمون باش يسيبوا الحدود باش ينجموا يعطيهم. بورتون اللي هما لي ريزيدون هذوما بيرمانون ايزون اكزومبتي، معناها اللي عنده فيزا دو ريزيدونس بيرمانونت ينجم ياخذ طياره ويجي لكندا. مي لي سونتر سي ار دي في ولي زامباساد ولي سونتر دو تريتمون ماهمش قاعدين يعطيو في الفيزاوات في لونتري اكسبريس. دونك سي با معناها c'est une situation معناها imposée par l'actualité pandémique في كندا والريستريكسيون تاع لاكسي للفرونتير كنديين مربوطه باللي غوفرنمون بالامن القومي وبالصحه وبكل شيء. نستناو ان شاء الله تجيهم لي فيزا نتاعهم دون لو فوتور بروش. هذايا بالنسبه للفولي entrée express grosso modo. Pour ceux qui demandent des informations concernant les procédures d'immigration le Québec ou le fédéral ou qui sollicitent nos services pour les assister à finaliser leur dossier, يكتب le mot bienvenue في les commentaires في اللايف هذايا على الفيسبوك. بالنسبه لليوتيوب تلقاو اللين في لي كومونتير. دونك اكتبوا bienvenue اوتوماتيكمون تجيكم un lien vers toutes les informations concernant les démarches بالنسبه للإيميغراسيون. هذايا هو بالنسبه نعرج على لي كانديدا كي poursuit les démarches معناها نتاع الكومباني دو ريكروتمون اللي عملناها en collaboration مع الإيزاتيس. Normalement, le 15 dernier, les entrevues. Donc, il faudra prévoir une semaine pour les finaliser, pour élaborer vos rapports. Normalement, il y a comme chose par mail, chacun il y a un rapport soit positif qu'il a été sélectionné pour passer à la deuxième étape, les rencontres des employeurs, soit l'avis défavorable ou comment améliorer ses chances pour les prochaines sessions de recrutement. Inch'Allah prévu début 2021 Inch'Allah في premier trimestre une autre compagnie de recrutement. Ça n'empêche اللي الريكروتمون مربوط toujours ديما بالفرونتير، معناها السيتواسيون ديما مربوطه بالإيتا نتاع ليفوليوشن نتاع الكوفيد 19 اللي مسكر الحدود بصفه عامه. maintenant في مونريال وفي الكيبيك وفي لافال on est dans la zone rouge، معناها tout est restreint. هذا هو غروسو مودو شنو هو النوفوتي بالنسبه للإيميغراسيون. ديما ننصحكم تدخلوا الباج نتاعنا فيسبوك بيانفينيو كندا اللي لنا لا بوبليكاسيون انكري او البوبليكاسيون تلقاو فيها توجور لاكtualité اجور، وتلقاو لي ليان بور كونسلتي لي تابلو اجور نتاع لي اكستراكسيون دي ديفيرون بروفانس، وفي نفس الوقت تلقاو الليان بور سانسكرير او ديفيرون séances d'information publiées par l'immigration ou par les provinces. هذوما الكل تنجموا تشاركوا فيهم. C'est pas obligatoire pour avoir une nomination voilà les profils, mais حسب ما نشوفوا توا نيو برونزويك elle a mis un critère de participer في séances d'information pour معناها valider le liaison le New Brunswick. هم عملوا en considération une consultation en ligne تتفرج معناها عندك liaison. Ok, c'est eux libres de choisir les décisions et de mettre les décisions ce qu'ils veulent. دونك هذا هو بالنسبة للسيتواسيون كاملة. نتعداو للمرحلة البارتي الثانية اللي هي نقولوا en ce qui concerne les statistiques. Je vais partager avec vous tableau les statistiques بتاعنا. أول انفورماسيون نحب نقولها لكم هي الديلي دو تريتمون. ديلي تريتمون selon une demande d'accès à l'information اللي هي النمرو نتاعها 19719 تعملت le 14 octobre. تعطات délai de traitement pour معناها délivrer des CSQ des certificats de sélection permanent في البروغرام régulier de travailleurs qualifiés اللي هو ما يتعطى كان للجماعة اللي خذاو اوفر d'emploi valide في الاريما اللي دو 127 jours 127 jours معناها à peu près 4 mois 7 jours 4 شهور باش ياخذوا CSQ toujours au-dessous دي معناها دي بروميس دو 6 موا معناها اقل من 6 شهور ولاو يعطيو في الواحد. هذوما شكون خداوهم السي اس كيو؟ هما الجماعه اللي صبوا في اريما وجات لهم انفيتاسيون خاطرهم هما يخدموا هنايا ديجا. دونك هذوما الدوسيات نتاعهم تريتيوهم في موين دو 4 موا اقل من 6 شهور. وعندك لي دوموند سي اس كيو اللي تعطاو في الباك اللي هو بروغرام اكسبيريونس كيبيكواز لي زيتوديون اللي كملوا 1800 اور وصبوا الدوموند. وبالنسبه للترافايور كاليفيي اللي خدموا عام وصبوا لي دوموند نتاعهم عطاهم دي ريزولتا في 34 جور، عطاهم في شهر عطاهم لي سي اس كيو. معناها نورمالمون هذوما لي بريفيزيون العاديه معناها تما الديمارش
ordinaire de traitement selon l'ancien système. في البيك اللي هو 34 جور يعطيوهم وقتها، توا يتبدل، توا التريتمون باش يولي في 6 اشهر حسب الاموندمون جديد والريغلومون جديد اللي هبطوه، اللي بمقتضاه تبدلت الكريتير نتاع البيك. هذه اول انفورماسيون. الدوزيام انفورماسيون اللي نحبوا نرجعوا لها اول حاجه باش نعرفوا احنا وين ماشيين، نرجعوا للبلان ديميغراسيون نتاع الكيبيك في 2020 اللي هذا صبوه عملناه نورمالمون في نوفمبر سي جو مي سوفيان بيان. بمقتضاه سيمون جوليان باريت عطى استراتيجي ولي زوبجيكتيف دو سيليكسيون بالنسبه للكيبيك 2020 اللي على اساسها هي باش نعرفوا ستاتستيك الجايه، باش نعرفوا نقولبوها ونحطوها ونكادريوها في بلاصتها. دونك لي زوبجيكتيف اللي قال عليهم سيمون جوليان باريت عمناول، قال لك في الترافايور كاليفيي باش نعطيو ما بين 12500 و 15000 كانديدا في 2020. شنو معناها؟ معناها الترافايور كاليفيي تو كاتيجوري كونفوندو. شنو معناها؟ معناها تو سو qui auront un CSQ معناها خاطر هوني nombre de décisions de sélection مش admissibilité معناها مش اللي دخلوا من المطار، non qui ont été sélectionnés معناها جاتهم السيرتيفيكات سيليكسيون ومن بعد باش يصبوا دوموند فيدرال باش يقعدوا يستناو ابري عام جديد. دونك قالك في عام 2020 باش نعطيو 12500 حتى تكشي 15000 للكاتيجوري travailleurs qualifiés. travailleurs qualifiés اش فيها؟ فيها travailleurs qualifiés ordinaire وفيها البيك étudiant وفيها البيك travailleur. معناها هذوما الكل كي يعطيو السي اس كيو الكل يتحسبوا لازم ما يفوتوش entre 12500 و 15000 في العام. معناها كي يوصلوا للليميت هذوما يوقفوا ما عادش يعطيو يتعداو ل 2021 ديريكتومون. لانفورماسيون هذه تري امبورطونت على خاطر بمقتضاها هي باش نبداو نشوفوا احنا هونيا اللي تشوفوا البلان هذايا اللي لادميسيبيليتي للكيبيك جمله تلقاها في ال 25000 ال 25000 مي عندنا من 12500 حتى 15000 ترافايور كاليفي، الاخرين يقعدوا باريناج وريفوجي ولي جون دافير. دونك الكل معناها لونسومبل باش يقبل الكيبيك تعطي 20000 100 24000 نقولوا 25000 احنا بلافون في عام 2020 سي اس كيو tout les catégories confondues, mais travailleurs qualifiés راهو subdivisé ل 3 اللي هو travailleurs qualifiés ordinaire ومعهم البيك travailleur ومعهم البيك étudiant. هذوما الكل باش يقسموا هاد التفتوفه هذه 12500 لل 15000. داكوردو؟ هذا لانفورماسيون بريمورديال اللي نحطوه في بالنا قبل ما ندخلوا في لي ستاتستيك باش تفهموا لي زوبجيكتيف وشنو عندنا وشنو يستنى فيه. Donc, selon une demande d'accès numéro 19861, اللي تعطات في أكتوبر le 8 octobre 2020, ندخلوا نلقاو les informations liées les demandes complètes اللي تعطات présentées les demandes complètes معناها demande dossier اتصب les profils هذوما ندخلوا البروفيل كري في المون بروجي كيبيك، البروفيل نتاع لاريما، السي اس كيو ايمي اللي هما ديليفري تعطاو، au CSQ par programme, CSQ selon les régions, CSQ selon les demandeurs au niveau de français متاعهم، وهنا CSQ selon les catégories de profession A ou O ou B ou C ou D. باش يعملوا ديفالكاسيون نتاع لي شيفر. ماناش باش ندخلوا في الديتاي نتاعهم برشا حاجات ما يهموناش، مي باش نركزوا sur quelques tableaux اللي هما سينيفيون في البريفيزيون نتاعنا بالنسبه للكيبيك. اول حاجه نشوفوها اللي هو nombre de demandes finalisées non rejetées de la catégorie des travailleurs qualifiés depuis 2014 jusqu'à 31 août 2020. ما يهمناش في العوام الكل باش نركزوا على 2020 خاطر هو اللي يهمنا، الاخرين الكل تعداو. دونك في 2020 قال لك النومبر دو دوموند اللي اكسبتيناهم معناها صبوا لي دوموند بابيي، خاطر بعد ما يصبوا لا ريما اوتوماتيكمون تجيهم ليست في لاريما. هذا نحكيو لاريما تجيهم دوموند دو ديبوزي اون دوموند اوفيسيال في المون بروجي كيبيك، وعلى اساسها هي يخلصوا وتجيهم ليست دو دوكيومون بيرسوناليزي باش يبعثوا الدوسي بابيي. هما قال لك لي دوسي بابيي اللي قبلناهم ما رجعناهمش، ما همش ناقصين وما همش غالطين. في البروغرام ريغولي قبلوا 107 دوسي برك، هذا نجموا نفسروه اللي هما ما عيطوش برشا من لاريما
ثم 107 من العباد اللي عيطوا لهم فك لي زيكستراكسيون اللي جراو هذوم كان في 2020 يظل يجراو زوز هذوما. ثم 107 دوسي مقبول يدرسوا فيه، الباقي الكل يا ناقص يرجعوه. عندك 107 في البروجرام ترافايور كاليفيي اللي هو لاغيما. عندك 1440 دوسي اتوديون تقبل ويدرسوا فيه، وعندهم 1434 دوسي ترافايور تومبورير جاي بيرمي دو ترافاي، خدم معاه وصب الدوسي بابي نتاعو، مصبوبين حتى شي 31 اوت مقبولين. معناها هذوما ل 2981 اوتوماتيكمون حسب اللي شفتوا معناها كيفاش نقولوا احنا الديلي دو تريتمون نتاعهم. هذوما 1440 وال 1000 تقولوا 3000 واحد هنيا نورمالمون ياخذوا لي ديليفرونس دي سي اس كيو نتاعهم في 37 جور، يدرسوهم يعطيوهم ديسيزيون في 37 جور. مي ريالمون قاعدين يوخروا، جي دي كونديدا اللي فاتوا 37 جور وصلوا توا قريب 3 شهور ومازالوا ما عطاوهمش، بورتون اللي هما في الترافايور كاليفيي وفي لي زيتود. دونك معناها يقول لك الديلي موين صحيح هذيك موين، مي بريزونتمون قاعدين يديباسيو في لي ديلي اوردينير دو تريتمون. دونك هذوما كلهم نورمالمون باش ياخذوا السي اس كيو نتاعهم قبل 2020 قبل ما يوفوا. سا نومبيش اللي احنا كي نشوفوا التابلو 1 اللي هو دوموند اون انفونتير دو لا كاتيجوري ترافايور، نلقاو البروغرام ترافايور كاليفي ثم 519 واحد صب دوسي، منهم 107 il n'a pas été rejeté. الديفيرونس هذيك هما دي دوسي ناقصين حاجه ولا مازالوا في الانفونتير مازالوا ما حلوهمش. دونك عندهم في الدوسيات نتاعهم في الانفونتير عندهم 7000 دوسي، منهم 2981 ديجا قبلوهم وبداو لهم في التريتمون، الاخرين مازالوا سواء في الانفونتير ما حلوهمش سواء دو دوسي انكومبلي رجعوا لهم افيك اون انتونسيون دو روجي باش يكملوا لي دوسي نتاعهم. دونك عرفنا الانفونتير نتاع المينيستير اللي هي عندها 7000 دوسي اون انستونس. داكوردو هذه بالنسبه ل 2020. ما يهمناش في الحكايه في الاخرين، نتعداو للتابلو الاخرين. قال لك البروفيل دون مون بروجي كيبيك. المون بروجي كيبيك كما قلنا اللي هو الايتي كونداني، ما عادش نصبوا دي بروفيل في المون بروجي كيبيك كما تجيك انفيتاسيون في لاغيما. لاغيما هي اللي تهزك المون بروجي كيبيك. دونك il n'y a pas de création de nouveau profil خاطر اللي في جي خاطر مربوط باللاريما، ما ينجم يعمل كرياسيون بروفيل كما تجي انفيتاسيون في لاغيما بور ديبوزي لا دوموند. باغ كونتر في البروفيل اريما نشوفوا اللي ثم في 2020 تقدوا 50357 بروفيل، 2019 تقدوا 80895 وفي 2018 اللي قائلا ان يقول معناها ثم 208000 كونت كريي في اللاريما. نومبر دو ديكلاراسيون دانتيغي ديبوزي هذوما مصبوبين. واحد يقول برشا، نو هنا يلفو ميتر اون كونسيديراسيون اللي هذوما نتاع 2018 و 2019 اللي عاملين دي بروفيل قبل لو 22 سبتمبر 2020 الكلهم راهم تفسخوا خاطر دوري دو فاليديتي نتاع البروفيل 12 موا ويتفسخ تتنحى ديكلاراسيون دانتيري اوتوماتيكمون. معناها هذوما ايزون تيتي انولي خاطرهم فاتوا العام، وهذوما اللي في 2019 اللي مصبوبين قبل لو 22 سبتمبر هذوما ايزون تيتي ايكارتي، واللي بعد 22 سبتمبر هذوما نورمالمون مازالوا فاليد وباش يتيحوا او فور ميزور كل ما يوصلوا الدات ليشيونس نتاع 12 موا. دونك هنا نشوف انا 50000 سي beaucoup mieux. Maintenant, il y a beaucoup de candidats qui ont écarté le projet d'immigration au Québec. وهذا يتفسر خاطر باللونتور نتاع البروسيدور والاتونت كيما نشوفوا 76 في 2018 80000 بيك في 2019 في 2020 تم 50000 بروفيل بركه مقدود. وفي اللي بروفيل هذوك الكل ماهمش كلهم كيفاش نقولوا كومبلي، مش كلهم باللي تيست لينغويستيك، مش كلهم باللي زيفالياسيون كومباراتيف دو ديبلوم نتاعهم، سو كي نو مان نقولوا اللي الباسان قاعد يفرغ نتاع ديكلاراسيون دانتيغي نتاع اريما. هذا افونتاجو بور سو كي بوستول كي غارد ان بروفيل معناها فاليد في الاريما. سا نومبيش وكا او لا ديكلاراسيون تتحل بالميغراسيون يوليو يهزوا من لاريما دون فاسون بيرمانونت، نتصولوا التوندونس فا اوغمونتي رابيدمون. هذوما اللي خرجوا من البروفيلات وما عاودوش دي كونت تاعهم ولا كي اون فيو لور تيست لينغويستيك
معناها بيريمي باش نقولوا احنا اريفي ا تيرم معناها وفاو دونك يعاودوا باش يعاودوا البروفيل نتاعهم. دونك مانتنون اون فا استيمي الي البروفيل اريما باش يقعد في الانترفال ما بين 80000 و 90000 بروفيل افيك دي كانديداتور اللي هو دونك ادميسيبل نجموا يبعثوا لهم دي زانفيتاسيون. بالنسبه للسي اس كيو اللي تعطاو دونك نجيو نشوفوا احنا في السي اس كيو جوسكا 31 اوت شنو نلقاو 12459. شو معناها 12459 قرابة 12500 سي اس كيو تعطات حتى شي 31 اوت. كما قلنا نرجعوا البلان ديميغراسيون عندنا اوبجيكتيف دو 12500 جوسكا 15000. هذه الحاجة الخايبة معناها مش الحاجة الخايبة هذه اللي شيفرش كاسكيل دون معناها احنا متنو نو سوم نرجعوا للواحد نو سوم في المينيموم ادميسيبل وصلوا للبلافون هما قالوا entre 12500 et 15000. دونك احنا متنو جوسكا 31 اوت عندنا 12405 معناها 12500 عندنا 12500. وكان نرجعوا كما قلنا قبيله البروميي دوموند قداش من دوموند سي اس كيو اون انستانس هي ديفيرونس ما بين هذه وهذه قريبة ل 4000 اون انستانس. 4000 مازالوا باش يدخلوا في التريتمون. كان باش يعطيهم الديلي دو 30 جور بالنسبه للبروغرام ريغولي نتاع البيك ترافايور و étudiants ils vont معناها atteindre les 15000 objectifs البلافون نتاع ليميغراسيون بالنسبه ل 2500 très facilement et fort probable qu'il atteint معناها السي خاطر هذا 31 اوت معناها مازالوا قرابة 5 اشهر معناها سبتمبر واكتوبر نوفمبر وديسمبر 4 اشهر ينجموا يوصلوا لل 2000 عادي معناها سي اس كيو. هذا هو دونك بالنسبه ل 2020 تو لي سي اس كيو نتصوروهم باش يتعطاو لجماعه البيك اللي هما لي ستوديون لي ترافايور سا نومبيش اللي هما معناها تو سو لي اتوندو اللي صابين دي ديكلاراسيون دانتيري في الاريما اي سون با كونسيرني ديجا خاطر هما مازلنا ما صبينا لهمش مازالوا ما عيطولهمش باش يصبوا الدوموند دو سي اس كيو. دونك ils sont pas concernés حتى لو كان عيطوا لهم ديجا التريتمون 6 اشهر on va passer le 2021 معناها ils sont pas concernés. mais ce que je constate ce que je conclus اللي هما اللي كانديدا بالنسبه ل 2020 البلافون باش يوصلوا له في لي زوبجيكتيف اللي هو ديجا محددوهم عملناو ال 15000 سي اس كيو باش يتعطاو بسهوله تامه معناها وصلوا ل 12500. هنا شنو اللي نقولوا اللي معناها 2020 كلو بالنسبه للسي اس كيو ما عادش ثم امل كبير باش يعطيو اللي ديجا حاصل صب الدوسي نتاعو هذاك الفا افوار اون ديسيزيون. اما هنا نجيو نشوفوا النومبر دو سي اس كيو ديليفري بار كاتيجوري هنا باش نلقاو الديفيرونس. نمشيو ل 2020 وهنا باش تفهموا الديسيزيون نتاع المينيستر كيفاش هبط كل البروغرام نتاعو نتاع البيك اللي سكر البيك هاو باش تفهموا علاش. خاطر هنا كي نجيو نشوفوا 2020 نجيو نشوفوا لي بروغرام قداش من واحد عطاوه سي اس كيو في البروغرام ريغوليي في 31 اوت 1454. هذوما عباد عيطوا لهم سوا بالاريما سوا لي دوسيي نتاعهم قعدوا في التريتمون بابي وعطاهم لي ديسيزيون وعطاهم لي سي اس كيو نتاعهم من في 2020. باغ كونتر نشوفوا 3410 étudiants و 2767 بيك ترافايور هذوما دي ريكورون برينسيبال. نزيدوا معاهم لي فامي نتاعهم اللي تلقى عنده كونجوان واللي عنده صغيرات سو كي نو مين ا ان توتال دو 3000 في البروغرام ريغوليي قريب ال 5000 في ليتوديون وقريب ال 5000 في الترافايور. معناها ثم ابروكسيماتيفمون 10000 كانديدا جاو من البيك افيك ان اوبجيكتيف انويل دو 12500. هذاك علاش المينيستر هبط قرار باش بدل البيك وسكر وقتلوا اللي شفتوها في نوفمبر اللي كليت عليها بعدها. هي على خاطر الحساب هذا اللي لقاه يرقى هو البروغرام باش يعمل سيليكسيون لي كانديدا نتاعو هو من بور ساتيسفير او بوزوان دو مارشي دومبلوا لازم تكون عنده هو معناها الشوا لا مان بور شوازير. الوغ كو حسب الستاتستيك هذوما لحد 31 اوت
عنده 10,000 كونديدا دخل من غير ما هو اختار، خاطر اوتوماتيكمون صب كمل قرايته 1800 ساعه، صب خذا السي اس كيو نتاعو، والاخرين عملوا عام اكسبيريونس صبوا خذاو السي اس كيو نتاعهم في الترافاي في البيك ترافايور. معناها 10,000 على 12,500 ما عنده حتى قدره باش يتصرف فيهم، اوتوماتيكمون ياخذوا السي اس كيو كي يصبوا في البروجرام البيك. على ذاك هبط القانون سكروا البيك جيم. علاش؟ بوغ يسكر كل 10,000 هذوك يدزهم الكل للبروغرام ريغولي اللي هو لاريما، بمقتضاه تولي عنده مارج دو مانوفر قريبة ل 10,000 باغاني يهزهم من الباسان اريما. كي نقولوا احنا 10,000 باغاني وكي نعملوا لهم معناها ديفيزيون على الكادونس نتاع ان اكستراكسيون باغ موا، نلقاو في 800 كل شهر، 800 ألف كل شهر يعيط لهم من لاريما يسيليكسيونيهم حسب لي بوزوان دو مارشي دومبلوا نتاعو ولا حسب لي دوموند تاع لي زومبلويور. هذاك هو لوبجيكتيف نتاعو اللي عملوا في نوفمبر. مالوغوزمون ان كلات بعضها معناها n'a pas été adopté بالفاصون الاولانيه نتاعهم. علاش؟ عطاو اوتوريزاسيون بور لي كانديدا و لي زيتيديون اللي يكملوا القرايه نتاعهم قبل 2020، وبالنسبه لي ترافايور اللي قبل جويي صابين لي دوموند دي لي تريتمون نتاعهم يقعد نورمال ويقعدوا بنفس الكريتير اللي هو عام اكسبيريونس. مي ابارتيغ من 2021 هذا كله باش يتنحى. معناها شنو نجمو نفهمو اللي 2021 باش يكون فيهم النومبر دو سي اس كيو هما نتاع الغيستوندو نتاع لي ترافايور كاليفيي اللي ما خذاوش السي اس كيو نتاعهم في 2020 يكملوهم لهم في 2021، والباقي الكلهم باش يكونوا من لاريما ترافايور كاليفيي اوترومي. علاش؟ على خاطر الباك يلوغا اون بيريود دو بلوكاج اللي هو ما ينجموش يصبوا كان بعد عامين، ديجا ثم عام كرو. معناها الترافايور تومبوريل اللي يخدم ديجا ما نجمش يصب العام الجاي خاطر لازم يعمل عامين فوليو نفعود عام. ولي زيتيديون اللي باش ياخذوا لي ديبلوم نتاعهم بعد 31/12/2000 ما نعرفش ينجموا يصبوا كان ما يخدموا عام ولا يخدموا عامين انت والفورماسيون اللي قراوها باش ينجموا يصبوا. معناها عندنا 2021 ابار بريمي تريمستر باش يكملوا فيها السي اس كيو نتاع الغيستوندو نتاع لي دوموند هذوما اللي يكملوا فيهم. ماك عملنا ديفيرونس ما بين الانفونتير والتريتي واللي قاعدين يتريتيو فيهم، نقولوا الاربع شهور يزيدوا ينقصوا شطر، ثم ابروكسيماتيفمون في 1000 1500 جو دي نامبورت كوا مش حساب صحيح. دونك باش يكملوهم في العام 2021 سو كي ريست سو كي معناها سو كي نو ليس ابروكسيماتيفمون في 10,000 11,000 12,000 كونديدا سيليكسيوني من لاريما في 2021. دونك هذاك تلقاهم لي كونديدا هذوك الكل اوتوماتيكمون ils vont être concentrés les invitations نتاعهم ils vont être concentrés durant les 2 premiers trimestres نتاع 2021. علاش؟ على خاطر كي نعملوا الحساب نتاعنا السي اس كيو يتعطى بعد 6 شهور تريتمون، معناها اوتوماتيكمون لازم يكونفوكيوه في البروميير سيمستر بور لوي دوني لي ريزولتا في الدوزيام سيمستر بور اتاندر لي زوبجيكتيف، خاطر كان يعطيوهم بعد الدوزيام سيمستر باش يتعداو ل 2022. دونك هما vous aurez une concentration des invitations في البروميير والدوزيام سيمستر خاصة في الدوزيام تريمستر نتاع 2021 pour atteindre les objectifs نتاع 2021 au niveau de nombre de certificats de sélection. هذوما les chiffres شنو يقول reste à confirmer par les décisions ministérielles والمينيستر شنو ما باش يقرروا وشنو باش يعملوا في الواحد. هذه ce sont mes hypothèses. هنا les informations concernant les délivrés هذوما في العام ce n'est pas une chose très نقولوا importante. نلقاو في 2021 nombre de CSQ délivrés travailleurs qualifiés par région de monde. l'Afrique ماخذه ان كنت 3500، l'Europe اكثر واحده. معنا نفهموا التوندونس اللي هما يعيطوا الفرانكوفون فرنسا وبلجيكا هذوما اللي ياخذوا منهم يفاسيليتيروا لهم لي زاكسي. سا نومبيش البارتي l'Afrique معناها عندها ان غون بار تاخذ في لي كانديدا ياخذوا فيهم. demandeur au niveau هذا النيفو دو فرونسي نشوفوا اللي هما اللي لنا اون بون سيليكسيون معناها ان بون نومبر 2020 معناها ياخذوا برشا على لافونسي معناها سي 1 معناها دو بريفيرونس دافوار ان سي 1 في الفرونسي خاطر هاو النومبر نتاعو باهي. اغزى 2019 5989 اللي عندهم كومبيتونس اون فرونسي افونسي.
هذا في الباك، اما الاخر نون مونسيوني خاطر ما عيطوا لحد. هنا شفتوا في ال 2019 ما عيطوا لحد خاطر ايتي بلوكي. نرجعوا للكاتيجوري نشوفوا لي كاتيجوري اللي عيطوا لهم في البروغرام ريغولي ترافايور كاليفي. نلقاو هنايا يعيطوا اكثر حاجه للكاتيجوري ا اللي هما توسكي انفورماتيك وكل حكايات هذوكا، والنيفو بي اللي هما الصنايع. معناها الصنايع عندهم الكلهم دي دومين دو فورماسيون بريوريزي ماخذين بورتون نومبر شويه، معناها سي با بوكو. اوغز العوام اللي فات قداش كان 2015 هزوا 7000 اوغز، هنا 9000 في 16 2016. هذوما اللي عملوا لانفونتير، معناها شفت النومبر هذوما اللي كانوا يهزوا فيه، معناها يغزر التوتاليتي نتاعو 13000 هنا 13343 في 2016. هذوما اللي عملوا لانفونتير وما خلاوهمش وخلاوهم سكروا الدنيا الكل. باغ كونتر كي نجيو نشوفوا العوام الاخرى نلقاوه تحت 687. 2020 هنا ملي حلوا لا ريما هذيك الدوموند نتاعها في 2019 وبداو يكسبتيو بك الدوموند دادميسيون هذيك، ولي زوفر دومبلو فالي لي ديفيرون طلعت شويه 1454. باغ كونتر النومبر نتاع لي زيتيديون قاعد هو بيتوصل 23000، معناها وصلت في 2020 3410، والترافايور كاليفي 2767. هذوما معناها ديما الباك هو ماخذ باي الاسد كما يقولوا في النومبر دو ديليفرونس. دونك هنايا كي نجيو نشوفوا التوتال نتاعنا نلقاو في 2020 ان توتال دو 7631 عطاوهم دي سي اس كيو، مازالوا 12 مع 12500. دونك اون بو ساتوندر ا 5000 يكملوهم هذوما في معناها في لي بروشين اكستراكسيون، معناها نقولوا احنا من هنا لاخر العام يكملوهم، معناها ils seront validés خاطر احنا النومبر هذاك اللي مازال اون تريتمون ما خداوش السي اس كيو. دونك هذا هو بالنسبه الواحد. عندنا دوموند داكسي لانفورماسيون هذه 19675 اللي نلقاوه في كالكو زوتر انفورماسيون اللي هاو كيما نشوفوا هنا النومبر دو سي اس كيو ديليفري في 2020 نلقاوهم 2965 بالنسبة للبروغرام ترافايور ريغوليي ترافايور كاليفي، معناها عطاوهم لحد الآن 2965. هذيك نرجعو طابلو الأولاني نلقاوها 2965 هوني 2981 هوني 2965 بلوز او موان كيفاش عاطين معناها سا ديفير. اما هذاك هو كيف واحد بعضهم، معناها تم 31 اوت هذا والاخر 18 سبتمبر 1965. كيفاش نقصوا معناها من اوت لسبتمبر هذا بديكلاري حال. دونك لي ستاتستيك زادا في نفس الوقت ياخذوا يعطيو شويه، معناها تلقى كلكو انفورماسيون سون با كومباتيبل مي سا نامبيش تعطينا فكره كروسو مودو افيك اون مارج ديرور. ديما حطوا المارج ديرور في لي ستاتستيك خاطر كل واحد هاو كيفاش يحط. ليفوليوشن دو نومبر سي اس كيو في 2020 هذا بالعمر معناها بالسكس والجروب داج، معناها نساء 4224 ورجال 4648 avec un total de 8872. الكاتيجوري نتاع لي سي ام بي كما شفنا قبيله في الطابلو الاخر. دونك الماجوريتي تلقاهم في الكاتيجوري نيفو ا لي بوست بروفيسيونيل، والكاتيجوري بي هما لي بوست تكنيك. معناها هذوما لي كاتيجوري لي بوست بروفيسيونيل تلقاهم سوفون اللي عندهم دي ديبلوم يونيفرسيتير، معناها ليسونس ماتريز هذوما كلهم هما يعيطولهم. ولي بوست تكنيك هما لي تكنيسيان بي تي بي هذوما كلهم لي بوست تكنيك ils occupent لي بوست في النيفو بي، يعني مثلا كوزيني بولونجي باتيسي بلومبي هذوما كلهم في الكاتيجوري بي. دونك النيفو اللي ياخذوا في لي زيتيكيت سي اس كيو الماجوريتي 77 نيفو يونيفرسيتير، معناها سي سيليكتيف شويه بر معناها جماعه الكوليجيال اللي هما توسكي بي تي بي اقل. بالنسبه للبيك الفولي باغ موا بالنسبه للبيك نجيو نشوفو هنايا في 2020 نلقاو 4727 اللي 4767 لي زيتوديون هذوما اللي شفناهم قبيله، والبيك ترافايور 4727 معناها ما بيناتهم الزوز
كما قلنا معناها 9494 قريب ل 10000 سوغ ان اوبجيكتيف دو 12500. ديجا البيك في 2020 ومازالوا قرابة 4 شهور ديجا وصل ل 10000 سوغ ان اوبجيكتيف دو 12500. دونك كلاوه معناها الاوبجيكتيف نتاع 2020 كلاه البيك، كلاه الكل معناها ما خلى شيء للبروغرام ريغوليي نتاعنا لوتر مير الجماعه اللي في الاريما ما خلى لهم شيء البيك. على هذاك هو حب يسكروا حب يقتلوا جمله باش ينجم يحل الفان نتاع البيك الترافيور ريغوليي في الاريما. هذاك هو الاوبجيكتيف نتاعو اللي عملوا في نوفمبر وكلات عليها بعضها ومن بعد عملوا كل اموندمون وعطاوك البريود هذيا جوسكا فان 2020 ما ابليكاوهش من اللي هبطوا معناها في نوفمبر اللي فات معناها ابليكيوه في اول واحد نوفمبر نورمالمون ولا في جوان هما ادابتاو الحكايه جديده معناها قانون جديد عملوا لاموندمون بالمينيستر جديده وعلى اساسها هي خلاو البريود هذايا يكملوا ديلي دو غراس للجماعه اللي ديجا صابين يكملوا لي زيتود نتاعهم واللي ترافايور ديجا كملوا عام خدمه ويحبوا يصبوا في البيك خلاو لهم اخر العام هذا باش يكملوا يصفيهم ابارتيغ من 2021 من الاول نتاعو هذوما كلهم يتسكروا ما عادش ينجموا يصبوا خاطر ما عادش ينو ريبوند بلو او كريتير نتاع البيك لازمهم ابارتيغ من 2021 باش ينجموا يعاودوا يصبوا ويدخلوا في اللاريما ما عادش كلي اوتوماتيكمون يدخلوا زاده في اللاريما والدوموند تقعد نتاعهم تقعد في الستة شهور تريتمون ما عادش اكسيليغي معناها 37 جور. دونك هذا هو الواحد لاج معناها نشوفوا الكاتيجوري اكثر واحده هي ما بين هوني من 25 ل 29 وعندك شويه من 20 لل 24 و100 ديما كاتيجوري ما بين ال 20 حتى شي لل 34 هما الكاتيجوري البلو سيليكسيوني نجمو نفهموها خاطر يعطيوهم بلافون في السكور في الفاكتور اج. nombre de CSQ par tranche d'âge هذوما ما نستحقوهمش. شنو اخر هنا évolution du nombre CSQ délivré des récurrents principaux au volet PEC étudiant. كما نشوفوا هنا البيك étudiant اكثر وحدات نيفو يونيفرسيتير وسكوندير معناها برشا قاعدين يقراو لي زيتيديون معناها يجيو يقراو نيفو سكوندير يبعثوهم والديهم يقراو سكوندير هوني وياخذوا بالكاتيجوري هذه ياخذوا السي اس كيو نتاعهم. و ابار سا لي زونيفرسيتي او نيفو يونيفرسيتير توجور هاكا 1522 دونك النومبر كبير. هذا هو بالنسبه كيفاش نقولوا احنا لليوم. هذوما لي ستاتستيك هذوما لي شيفر شنو عاطين معناها بور كونكلور نقولوا اللي احنا من هنا لاخر العام اوتوماتيكمون ينجموا يبداو لي زانفيتاسيون ا تو مومون خاطر لو فيت دافوار اون انفيتاسيون في لاريما باش يعطيوك ديلي دو ا سافوار 45 ولا 60 جور pour déposer la demande officielle. Une fois نقولوا احنا ما جاتك الانفيتاسيون توا وتصب الدوموند نتاعك كان ديجا وصلنا ل 2021 تدير لي التريتمون نتاعها باش يقعد 6 شهور pour avoir le CSQ. Donc tous ceux اللي في الباسان les attendeux في الباسان اريما اوتوماتيكمون اللي عنده شانس باش تجي الانفيتاسيون اللي aura son CSQ في 2021 معناها باش يدخل في l'objectif 2021 اللي هو في 12500. الحاجه الباهيه اللي النومبر دو CSQ attribué للبيك والCS والبيك étudiant و travailleur في اول عام باش يلقاو النومبر بوغ معناها يكملوا الانفونتير اللي عندهم من بعد ما عادش باش تلقاهم جمله هذوك البيك خاطر باش يتعداو ل 2022 باش ينجموا يصبوا خاطر ils ne répondent plus aux nouveaux critères نتاع البيك. دونك durant la deuxième semestre la première و deuxième trimestre هذيك باش تكون فيها موجه كبيره نتاع l'ARIMA pour pouvoir atteindre les objectifs نتاع 2021. ça n'empêche ينجموا يقسموهم يبداو فيهم حتى من غدوه مثلا يعملوا لك اكستراكسيون ديجا السي اس كيو نتاعها باش ياخذها في 2021 باش يدخلوا في الستاتستيك في السكور نتاع معناها في النومبر نتاع 2021. 2020 نقولوا كومبلي تسكر كلاه البيك معناها ما خلى حتى شيء بالنسبه للسي اس كيو للبيك وديجا هما العباد الكل بداو بيجيهم دي انفيتاسيون بور ديبوزي لي دوموند اي بور فوار لور دوسيي تريتي في 2021 اوتوماتيك معناها ما يقلقكمش معناها الطويل استنيه طويله استنيتوها وفات معناها توا نجموا نستناو كان وقتاش يبداو لي زانفيتاسيون بور لوترومير. ينجموا يبداو الجمعه هذه ينجموا يبداو الشهر الجاي ينجموا يبداو ديبي 21 مي احنا نقولوا عندهم اوبجيكتيف نتاع 2021 لازمهم ياخذوا النومبر سوفيزون في
premier semestre pour pouvoir atteindre le nombre في الدوزيام سيمستر. يعطيوهم يبداو التريتمون 6 اشهر باش يلقاو لي ريزولتا نتاعهم في الدوزيام سيمستر، باش يوصلوا العام يلقاو رواحهم في 12500. كانكش باش يطلع لهم اوبجيكتيف ناقص، ما نتصورهمش باش يوصلوا للمرحله هذيك خاطر البزوان ايمينون نتاع المارشي. دونك ما احنا توا في البريود اللي à tout moment تنجم تجيك تبدا لي زانفيتاسيون، à tout moment les personnes peuvent avoir des invitations في الريما. شنو نجم نقول لكم؟ حضروا البروفيل، خليهم اون اتونت، هما يستناو. كله مربوط بالمينيستير بور ديبوتي، مي انا او موان عرفنا لي دات ليميت اللي ما لازمهمش يفوتوهم بور اتاندر لوز اوبجيكتيف. في نفس الوقت نقولوا هما دي اوبجيكتيف هما يقرروهم. لي اوبجيكتيف ينجم يجيك يقول لك بدل الاوبجيكتيف نتاعي باش نقص في النومبر ولا باش نطلع في النومبر، هذوما دي ديسيزيون. اما سولون لي انفورماسيون وسولون لو بلان ديميغراسيون نتاع 2020 و لي اوبجيكتيف نتاع المينيستر اللي ديكلاريهم وطيحبط البلان نتاع 2021 بروشينمون نورمالمون في نوفمبر يهبط، وقتها نجمو نعملو كونفيرماسيون نتاع لوبجيكتيف نتاعهم، وعلى اساسه نجمو نحينو المعلومات هذيا ونقولو بلوز او موان انهي الدات اوبتيمال ولا اللي هي الدات اكزاكت دو ولا البيريود اكزاكت دو ديبوتي لي زيكستراكسيون. يقعد الكادونس نتاع والريتم دي زيكستراكسيون غير ديفينير، خاطر ما ثماش حتى ريجل معناها مره بعد شهرين، مره شهر في جرة شهر، ما ثماش ريجل، ما ثماش اون انفورماسيون اوفيسيال. دونك ديما قاعده تحت رحمه المينيستير في الديسيزيون هذه. هذا هو بالنسبه لليوم. بنجمو نقول لكم كان بون فان دو سيمين. Pour tous ceux qui veulent des informations concernant l'immigration, voilà, comment procéder à déposer une déclaration d'intérêt في l'ARIMA ولا déposer une demande d'entrée express، يكتب le mot bienvenue في اللايف هذا في الكومنتير على الباج فيسبوك. pour ceux في على اليوتيوب اللي لنا لو لين تلقاوه في البريمير كومنتير تنحطوه لكم. vous aurez des dossiers. pour tous ceux qui veulent une assistance personnalisée معايا انا وعلى l'agence Bienvenue Canada، يكتب bienvenue توجيهه لي كوردوني نتاعنا pour tous nos bureaux à travers le monde. تونس اريانا وسوسة وجابس، ونا في الجي، ونا وغابا، عنا في غيني، وعنا في دولا في الكامرون. والبيرو نتاع مونريال اللي مالوغوزمون ما نجموش ناكسبتيو لي بيرسون فيزيك خاطرنا في الكود روج اون ناكسبت بيرسون كان اون لين via des vidéoconférences, des rencontres en ligne. ما نقبلوا حد on accepte personne sauf sur ces rendez-vous en ligne à distance suite aux recommandations du ministère ou les obligations légaux في الكيبيك. هذا هو بالنسبة اليوم. يعطيكم الصحة. نجم نقول لكم كان بون فان سومين على كيبيكواز يقولوا بون فان سومين، بون ويكاند ولا بون فان سومين. اوكي، وان شاء الله في لايف جديد وبون شانس بور تو الموند. Le Canada est le foyer de